merci d'avoir accepté notre invitation. Une série de rencontres qui est destinée à la communauté marocaine à l'étranger, spécifiquement en Amérique du Nord, au Canada et aux États-Unis. Aujourd'hui, on va parler شوية بالعربية pour حتى الناس ديال surtout الناس ديال le côté anglophone ديال كندا وديال les États-Unis يتابعونا. الوغ اليوم الحلقه ديالنا على الهجره الادمغه وعلى البحث العلمي بصفه عامه في المغرب والمسار ديالكم كذلك. قمت تحضيرا للموضوع، شفت واحد المجموعه ديال الاسماء اللي تبارك الله ناجحه خصوصا في السنوات الاخيره على الصعيد العالمي. كوثر الحفيظي، رشيد اليزامي، رجاء الشرقاوي، حكيمه الحيطي، الخمر المرابط، رضوان الفقير والى اخره. الان معنا جوج ديال الجيل الجديد اللي تبارك الله ناجحين في المجال العلمي. معنا الدكتوره ساره بلالي، باحثه في علم الاحياء الدقيقه وباحثه ضمن طاقم بروفيسور راولت بفرنسا. مرحبا بك دكتور. مرحبا، شكرا للاستضافه. معنا كذلك الدكتور ياسين مطيع، استاذ باحث في مجال الانظمه المعقده بفرنسا، بالضبط الاثنين بمدينه مارسيليا. مرحبا بك دكتور مطيع. مرحبا بك. الوغ كما قلت غنتكلموا اليوم بلوس على هجره الادمغه، الاسباب والمسببات، وكذلك حتى المسار ديالكم الاكاديمي الدراسي، باش نشوفوا يعني شنو الاسباب اللي تتخلي عينه الاسباب اللي تتخلي الطلبه ديالنا يهاجروا الى الخارج. نبداو ربما بالسؤال البديهي باش الناس يعرفوا المسار التعليمي، كيفاش بديتوه في المغرب، واش التعليم العمومي، التعليم الخاص، شنو هو السبيسيفيسيتي اللي خلاتكم ربما تتجهوا لهذا الميدان العلمي؟ دكتوره بلالي. بالنسبه للباركور ديالي، انا قريت في المدرسه العموميه من الاول حتى الاخر. خديت باك سيونتيفيك في فيزيك شيمي، من بعد درت كليه ديال العلوم بالمسيك بمدينه الدار البيضاء، درت الباركور ديال البيولوجي. Et après درت un master international كان en collaboration مع الكلية العلوم بالمسيك بالدار البيضاء وكلية ديال الطب بمارسي. كانوا لي كور en parallèle. Du coup كان moitié ديال لي كور en français مع لي فرونسي وموتيي ديال لي كور مع لي ماروكان. من بعد كانت واحد لوبورتونيتي ديال لي ستاج في فرنسا. كنت parmi les 5 étudiantes اللي تختاروا باش يمشيو للستاج ديال فرنسا. ومن هذاك لو ستاج انا جيت نيشان عند البروفيسور ديدي راولت في لابوغاتوار ديالو، ودرت واحد لو ستاج ديال 6 موا. ومن خلال هذاك لو ستاج كنت درت بزاف ديال لي ديكوفيرت. بروفيسور راولت بروبوز عليا لا تيز، ومن ثم درت لا تيز. واكطوالمون دابا انا معاه اون طون كانجينيور دو ريشيرش en microbiologie. Le résumé ديال لو باركور. تبارك الله. الناس سي سور الناس اكتشفوا دكتوره بلالي. Moi personnellement, quand on a entendu Maroc, alors on a compris qu'il y a une Marocaine dans l'équipe de Dr Raoult. Et oui, allez-y. En fait, je suis pas la seule marocaine. Anna, je suis la seule. Il y a d'autres étudiants marocains, mais Anna, je suis la seule qui a l'équipe dialogue en direct. D'accord. Mais il y a d'autres marocains aussi. D'accord, تبارك الله. Et بالنسبه لكم دكتور مطيع؟ دونك انايا كنت قريت في الرباط. دونك جو يو مون باك في الرباط. من بعد جي في اون ليسانس en sciences mathématiques et informatiques. دونك في الرباط نيت. دونك سي دو بوبليك هذا شنو سميتو. من بعد فهمتي هذيك لا ليسونس كانت ديك الساعه جديده، كانت كتخولنا سور دوسي اننا ناكسيديو لي زيكول دانجي ديال المغرب ولا دي ماستر اوف شورينغ اللي كانوا يلاه بانوا في ذاك الوقت. دونك جافي لو شوا ندير لينسياس ولا لينيم ونبقى تما في المغرب في الرباط في دارنا، ولا نمشي على ليترونجي. دونك جي شوازي دو بارتير على ليترونجي. دونك ميم اون فرانس فهمتي كان عندي لو شوا ما بين بزاف ديال لي فورماسيون. دونك سوا ندير اون ايكول ديال السيكوريتي سيستيم ولا اون ايكول ديال الهندسه البرمجيه و l'ingénierie logicielle et tout ça. En fait, j'ai choisi de faire l'ingénierie logicielle à Montpellier. Donc, après, j'ai travaillé en tant qu'ingénieur dans différents laboratoires. J'ai travaillé au LIRM au début, au laboratoire d'informatique, de robotique et de microsystèmes.
Après, j'ai travaillé aussi en industrie à Schlumberger, où j'ai passé un an, 12 ans à Berlin, en Allemagne, j'ai travaillé, ils font la fuite du pétrole et tout ça. من بعد رجعت لفرنسا و j'ai commencé à travailler في المركز الوطني للبحث العلمي CNRS donc en tant qu'ingénieur و تما en fait فين جرى الديكليك انني جافي بزاف ديال الناس اللي تما لي زامي ديالي وداكشي اللي انا الخدمه ديالي autant qu'ingénieur j'exécute ou je fais enfin j'implémente en fait des projets ou داكشي ولكن هما c'était en fait الباحثين derrière qui innovaient ou qui créaient donc les projets قلت why not علاش انا ما نديرش هكا تما بديت كندير j'ai décidé de faire une thèse donc j'ai postulé pour des thèses ou des bourses ou داكشي كان عندي le choix entre Grenoble Toulouse ou la Sherbrooke au Canada في ديك l'époque Donc, elle a eu de la distance, quand il y a de la rage en Allemagne et tout ça, quand il y a France. En plus de ça, le critère le plus important, c'était que le sujet me correspondait. Toulouse, donc je suis parti où j'étais à cheval entre deux laboratoires à Aljani. J'ai travaillé à l'IRIT, l'Institut de recherche d'informatique à Toulouse. J'ai travaillé au laboratoire d'architecture et d'analyse système qui est le CNRS aussi. Où en parallèle j'enseignais en fait الناس اللي غيديروا بحث علمي غيعرفوا باللي دي سي سي او en fait j'enseignais à Paul Sabatier جامعه غادي نتكلموا دكتور قبيل من بعد على المسار المهني بالتفصيل لانه دونك سي سا درت الدكتوراه ديالي في تولوز ومن بعد جيت لمارسي où je suis autant qu'enseignant chercheur donc استاذ جامعي باحث donc الاستاذ سي في اكس مارسي يونيفرسيتي كنقري في اكس مارسي يونيفرسيتي donc aussi au sein de Polytech اللي هي مدرسه المهندسين تابعه للجامعه ديال اكس مارسي او لا و en même temps البحث العلمي كنديرو في كليه الطب اللي هي في سي اتش يو فين كاينها ساره aussi en fait parce que l'IHU est à l'intérieur du CHU en fait. Oui, c'est ça que j'ai compris. Vous êtes les deux في مدينة مارسيليا بفرنسا. دكتور بلالي تكلمي لنا شوية على العمل اليومي ديالكم كيفاش شنو تقوموا به يعني كورونا باقا الجائحة باقا تنعيشوا معها انتم شنو او ميم طون اون باراليل شنو هو العمل اليومي ديالكم اللي ربما الحد من هذه الجائحة والقضاء عليها؟ بالنسبه للعمل ديال الياشو خاصه في البيريود ديال الكوفيد كان في الاول كيرتكز على ديبيستاج كان التشخيص مكثف وكذلك كنا تبنينا البروتوكول العلاجي المشهور اللي كيتبازا على ليدروكسيكلوروكين والازيثروميسين ديوكو كنا في البدايه كنتلقاو تقريبا شي 3000 شخص كل نهار يعني كميه ديال العمل كانت كثيره وتبارك الله ليكيب راه كومون دير سون كومبيتون كيخدموا بالليل والنهار من مورا الديكونفينمون ابوبري ما بقاوش لي كا اون سو مومون في الياشو تقريبا كنتلقاو 0 و 2 سا ديبون دي جور. دكتور اسمحي لي نقاطعك واش باقيين تعتمدوا على نفس الطريقه اللي كانت هي محط واحد الكريتيك او نيفو انترناسيونال اعتمدتوا عليها نيت؟ نو حاليا ما بقيناش كنستعملوا البروتوكول باسكو حيت الوزير ديال الصحه منع الاستعمال ديالو وهادشي ما كيغير حتى شي حاجه بيسكو لي كان ما بقاوش سور مارسي. داكور. بالنسبه لكم دكتور موطي يعني وزيت انتم استاذ باحث يعني كيفاش تجمعوا ما بين البحث العلمي والتدريس يعني المسار كيفاش تقضيوا المسائل بلي دو او ميم طون؟ دونك الاستاذ الباحث اون فيت حنا كنعرفوا بلي التدريس كياخذ واحد شويه ديال الوقت ولكن ملي كتكون نورمالمون افيك اون بون ايكيب دو ريشيرش وداكشي كتخرج الوقت en fait pour pouvoir finaliser les rédactions de certains articles ou pouvoir en fait exécuter en fait certains programmes تحاول تكمل في هذا المشوار ديال البحث العلمي وداكشي خصنا نوقفوا على واحد لو بوين ديال ان فهمتي كنهضروا على البحث العلمي ولكن البحث العلمي en fait سي نورمالمون خصنا نعرفوا ديك لا ديمارش ديال ساينتيفيك ديك لا ديمارش اللي كديرها ساره كنديرها انا كيدوها الناس الوغ لا ديمارش باش يفهموا الناس راه كنبداو بون هيبوتيز en fait كواحد
فرضيه كنديروا واحد اون كونستروي واحد لو موديل من بعد ملي كنكونسترويو داك لو موديل كيجي لو تيست ديال لا فاليديتي ديال لو موديل. الوغ باش لو تيستي سي دي اوبزرفاسيون دي اكسبيريمونطاسيون. الوغ هادشي اللي كندير انا دابا يوميا كندير ليكسبيريمونطاسيون كيدير لوبزرفاسيون ديال سيغتان هيبوتيز اللي عندنا ومحدهم فاليد نورمالمون ليبوتيز اي تيان لا روت اون فوا فهمتي كاينه غير اون سول اوبزرفاسيون راه ليبوتيز ال سيفوندر. ومن بعد كيجي داك الدور ديال ان فهمتي دوك لي كوليج سيانتيفيك اللي ils vont observer à la loupe داك الترافاي ديالك باش واش يقبلوه ولا ما يقبلوش بور هذا شنو سميتو pour le publier. Donc كيتسمى لا هذا شنو سميتو بالعربيه مراجعه الاقران. دونك تبارك الله عليك. ouais c'est la revue par les pairs. une fois كنديروا هذا شنو سميتو هاد مراجعه الاقران صافي كيولي لو ترافاي ديالنا انايا فهمتي جو بوبلي دي زارتيكل وداكشي كيولي هذوك لي زارتيكل اكسيسيبل لي شيرشور في هذا الوقت. علاش فريمون بارلي دو هذا لو سوجي حيت قلنا باللي هذا الكلوروكين وداكشي باللي فهمتي كاينين دابا حولها فهمتي بزاف ديال الجدال. خصنا نعرفوا باللي هاد اون فوا كيتبوبلي دي زارتيكل وداكشي في هذا الوقت لي شيرشور ils accèdent لديك البحث اللي تبوبليا وعندهم الحق انهم يراجعوه. et c'est ça en fait ce qui s'est passé فهمتي هذا شنو سميتو. الوغ عندهم الحق هذه لا ديمارش سيانتيفيك هي اللي كتخلي ان ذاك البحث يتطور كيكون كوليكتيف وكيكون كولابوراتيف جماعي وكيكون تعاوني فوالا كيتطور اون بيرمانونس. تبارك الله عليك دكتور. و en même temps قلتي لي على لو كوتي انسينيومون هذه الجائحه اللي جات فهمتي خربقاتنا. الوغ on devait innover في l'enseignement, comment gérer les étudiants. je faisais du télétravail avec les étudiants, il fallait créer des serveurs et tout ça pour pouvoir gérer les étudiants باش انهم هذا شنو سميتو le suivi quotidien et tout. franchement هذا c'était un imprévu ولكن تعلمنا بزاف من هذا الشيء. ايوا اون كونت سور لافونسمون ديال الدكتور بلالي. دكتور عندي واحد السؤال. يعني جات هذه الجائحه اللي يعني تتخدموا عليها، يعني كون ما كانش الكوفيد 19 واش كان ممكن يكون تخصص اخر ولا وشنو غيقدر يكون من بعد مثلا انتهاء ديال هذه الجائحه؟ علاش ممكن تشتغلوا من بعد؟ حنايا ما كنشتغلوش على الكوفيد غير جا دو باساج، ولكن كنشتغلوا على دوطخ باثولوجي. خصنا تعرفوا راه ما كاينش غير الكوفيد اللي كيقتل الناس، راه كاينين دوطخ باثولوجي الا جينا نديروا الكومول راه كيقتلوا بزاف اكثر من الكوفيد. دوكو حنا الكوفيد حنا التخصص ديالنا لي مالادي انفيكسيوز، يعني الامراض المعديه بصفه عامه، والكوفيد هو غير واحد لا ديسيبلين من واحد المجموعه ديال لي ديسيبلين كيخدم عليها لي اشو. دوكو حنا خدامين جا الكوفيد نخدموا عليه، مي اون باراليل كنخدموا على دوطخ شوز. داكور. يعني بغيت ننتقل بكم لواحد النقطه الثانيه، واحد لو شيفر اللي اون ميم طون يعني تنشوفوا عدد ديال الطاقات العلميه اللي جون تبارك الله بحالكم اللي يعني تيشرح لنا الصدر. يعني تنشوفوا تنفخروا بمغاربه ديالنا، يعني في النازا في اليابان في كندا في اوروبا. مي اون ميم طون اون سبوز لا كيسيون ديال الاسباب اللي خلات هاد الطاقات الشابه تهاجر. يعني انا مثلا انتم بجوج يعني vous n'avez pas le même parcours la même raison. يعني اللي فهمت ان الدكتور بلالي جات هذيك الشراكه ما بين الجامعتين اللي خلات انك تكمل الستاج ديالك في الخارج. بالنسبه للدكتور مطيع يعني كان بلوس ان نونفي. يعني كاينين اسباب اخرين اللي الطلبه اللي تيمشيو عن اسباب اجتماعيه اقتصاديه، ربما ضيق المجال العلمي. الوغ السؤال ديالي لو ما كانش هذه الفرصه هادو تخرجوا مثلا الخارج وتكملوا الدراسات ديالكم، شنو كنتو تتصور ان مثلا كون بقيتوا في المغرب كيفاش غادي كان ممكن يعني الطموح ديالكم والمجال العلمي ديالكم كيفاش كان غادي كيفاش تصوروا؟ دونك نقدر نجاوب انا وقيلا. وي بيان سور. دونك اون فيت سي انا بالنسبه ليا كيف ما قلت لك كان واحد لونفي ديال اكيرير اون اكسبيريونس
في المجال ديال الاي تي مالوغوزمون عندنا دي لاكون وفي ذاك الوقت فين كنت انايا فهمتي ما كانش ان تري بون نيفو فهمتي في المغرب. الوغ كان بامكاني ما كانش عندي لو شوا انني فهمتي نكمل تما، ولكن كون كملت تما واخا هكاك جو بونس باللي فهمتي حنا ماشي في ديك لا ديمارش ديال déjà on parle de hijra ou titre ديال هذه هجره ديال لا فويت، مي سي بلوتو une mobilité. حنا في واحد التنقل فهمتي، ça veut dire الناس كيمشيو وكيرجعوا. الوغ وكاينين اللي ما كيرجعوا وكاينين اللي كيرجعوا كيعاودوا يمشيو. دونك اوني في هذا التناقض. دونك il faut savoir باللي كيف ما قلتوا باللي كاين بزاف ديال لي كريتير. حنا ما كنهضروش دابا على داك ceux qui fuient pour هذا شنو سميتو pour fuir la misère كيمشيو في قطيره وهذا وداك الشيء، باسكو كنقولوا لا فويت دي سيرفو كنهضروا على ناس فريمون فوالا. دونك دي فوا حتى تيكون استقطاب، تكون الدول الغربيه هي اللي تتمشي تستقطب هذيك الطاقات. اكزاكتومون هادشي دابا كنلاحظوه بزاف نيت في المغرب، كنلاحظوه بزاف ان فهمتي كاينين دي سوسيتي فرونسيز ودي زونتربريز وداكشي اللي كيمشيو كيغوكروتيو الناس. انا بالضبط العام اللي فات وهذا العام en fait pour recruter des stagiaires des élèves ingénieurs j'ai passé des entretiens مع des gens في المغرب، مع des gens في محمديه des ingénieurs في الانتياس وداكشي. en fait ce que j'ai remarqué c'est que الناس كيبغيو يجيو لفرنسا ماشي على ود سالير ولا على ود، كاينين اسباب اخرين. جو بونس كاينين اسباب اخرين اللي هو ان لا جينا نديروا واحد الانتيليجنس ارتيفيسيال كي في بارتي دو مون اكسبيريونس على دوك لي ريزو سوسيو اللي كاينين في المغرب. غادي نلقاو باللي فهمتي ونديروا واحد لاناليز ديموسيون على داكشي اللي كيتكتب، غنلقاو باللي كاين واحد لا ديبرسيون كوليكتيف، كاين واحد الاكتئاب جماعي في المغرب. ان بنادم كيقول لك باللي باغي نخرج باغي نمشي باغي هذا صافي باللي سيني ميم با كيسيون ديال سالير ولا دو فويغ لا ميزير. حنا كنهضروا دابا على واحد جو سي با واحد لونفي دو كيتي بوين سي تو. ولكن زعما السبب كتكون كاين اللي عنده سبب فهمتي سي ان بلان دو كارير. هنا في فرنسا هذوك نيت اللي كيستقبلوا داكشي كيوفروا لك كيغريوك بزاف ديال الحوايج. هو نورمالمون سالير اكطويلمون في المغرب راه بدا كيتاميليورا. سافا دير باللي الا جينا نكومباريو ودرنا ديك هذا شنو سميتو حاولنا نديروا ديك البوفوار داشا ديك لا باريتي دو بوفوار داشا، غنلقاو باللي فهمتي ان انجينيور في المغرب كيبدا ما بين فورشيت 8000 و 14000 درهم، وهنا في فرنسا ان انجينيور راه كيبدا ب 1800 اورو. سافا دير باللي فهمتي راه الا جينا بوفوار داشا راه سي لا ميم. ولكن اذا ماشي سي با سي ميم بلو اون كيسيون دو سالير، سي اون كيسيون ديال بزاف ديال الحوايج اللي في هذا الاطار. هذه النقطه هذه دكتور بلالي، واش عندكم مثلا معلومات واخا هاجرتوا مثلا الاصدقاء القدامى ديالكم، واش بقات عندكم معلومات مثلا كيفيه التطور ديال البحث العلمي في نفس الدومين ديالكم؟ واش وقع شي تطور واش ولا بقات الحاله هي اللي خليتوها مثلا في الوقت اللي هاجرتوا؟ بالنسبه لو كا ديالي باش نجاوبك على السؤال اللي كان قبل بوركوا زعما هاجرت، هو ملي كتختار لو ميتي ديال شيرشور راه ما كتقلبش على الفلوس، معروفه ان شيرشور يغانيو با بلوس. دوكو انا لوبجيكتيف ديالي كنت كنطمح لما هو احسن، ماشي سيتي با لو سالير. كون ما جيتش هنا لفرنسا كانت عندي ديجا اون اوبورتونيتي دو تيست في لي زيتازوني، كنت غندير اون اوتر سبيسياليتي، ولكن ملي كتاب ودرت ستاج ديال الميكروبيولوجي بدلت لا سبيسياليتي ودرت لا ميكروبيولوجي. بالنسبه للوضع في الحالي في المغرب بالنسبه لا ريشيرش سورتو ما سبيسياليتي انا سا با شونجي دو تو. يعني بالنسبه من 2015 لدابا لا سيتوياسيون سا با شونجي، وعندي دي كونتاكت مع دي كوليغ اي تو. سيتي كومون des collègues باقين. انا جي فيني لا تيس في 2019 وما مازال باقين 5e année وباقين سا افونس با. واش اتصل فيك شي حد من الناس اللي اشتغلوا على الجائحه في المغرب مثلا ديال المركز الاوبئه؟ اتصل فيكم يعني كوميم الاسم ديالكم تشهر عالميا، يعني ما اتصل حتى شي واحد مثلا لتبادل الخبرات ولا استشاره؟ Je pense pas واش كان شي كونتاكت مع لي اتش ولا لي ريسبونسابل في المغرب. انا لحد العلم ديالي ما عندي حتى شي معلومه انه كان كونتاكت، مي جو بونس با.
داكو. دكتور مونتي، الاسم بالعربيه ديال الاختصاص ديالكم جميل جدا. يعني العلم الانظمه المعقده. يعني تكلمنا بواحد البساطه مثلا على شنو هو الاهداف اللي تشتغلوا عليها، شنو ممكن vous allez pouvoir peut-être inventer un jour. En fait, الاختصاص ديالي الاسم ديالو ماشي هو الانظمه المعقده. انا كنشتغل على الانظمه المعقده، ولكن كنشتغل اون يوتيزون دي زوتي. باغ اكزومبل لا بغيتي تشوف ليكسبرتيز تقدر تهضر على ليكسبرتيز دانتيروبيرابيليتي، باسكو كنهضروا على دي سيستيم كومبلكس بحال قلنا باغ اكزومبل دي فيل انتيليجونت، اون سمارت سيتي، ولا بحال قلنا اون لي فوا بارتو، فهمتي؟ ميم هذا شنو سميتو في الحياه اليوميه ديالك، اون بارل اون ا بوكو دو سيستيم كومبلكس. هاد لي سيستيم كومبلكس هو ديك لو شونجمون ديال لا فيزيون ديال كان عندك ان سيستيم اللي كيدير بزاف ديال الحوايج، كيديرهم لبليزيور سو سيستيم، كل واحد فيهم مختص لهذا، ودوك لي سو سيستيم لا جمعتيهم كاملين كيديروا واحد لو سيستيم كومبلكس. الوغ كيفاش هذوك لي سو سيستيم ils vont communiquer entre eux، وهما هيتيروجين، هما ماشي بحال ما كيهضروش لو ميم لونغاج، ما مصاوبينش بلا ميم مانيير، ما هذا. الوغ خصك دير ليهم واحد لانتيروبيرابيليتي، خصك دير لهم. في الحاله ديالي انايا كان خدمت على بزاف ديال لي بروجي، واكطويلمون كنخدموا على بزاف ديال لي بروجي ديال لي سيستيم كومبلكس، ميم في لا ميديسين باغ اكزومبل. اكطويلمون انا جو ترافاي افيك دي ميدسان، وكنخدموا على باغ اكزومبل هذا شنو سميتو ان بروجي كان ماكرون ديرنييرمون البريزيدون ديال فرنسا هضر على لو دوسي ميديكال بارطاجي، باللي فهمتي كاع لي باسيون ديال فرنسا خصهم ملي يبداو يمشيو عند الميدسان جينيراليست يكون اكسيدي ليستوريك ديالهم، الوغ لي زانتيسيدون تو سا وهذا وداكشي. حنايا دابا في هذا شنو سميتو اوتون كو شيرشور، حنا كنخدموا على هذا البروجي في الفيوتور، ان فهمتي برودكاستي دي بلاتفورم او لي جينيراليست بوف اكسيدي اون فيت لهذا شنو سميتو. سي ان ترافاي كومبلكس، سي ان سيستيم كومبلكس هذا اللي كنهضر لك عليه. او ميم طون ان فهمتي بوفوار l'innovation derrière, c'est aussi en fait proposer un médecin généraliste français, il peut prescrire une application au lieu de prescrire un médicament. Ça veut dire prescrire une application, ça veut dire هو ما غيشوفش لو travail qui se fait derrière في الباك c'est un travail très complexe، ولكن حنايا كنديروا هذاك لو travail. شنو هو؟ on se base sur par exemple les recommandations ديال l'HAS، la autorité de santé، اللي هما التوصيات ديال الهيئه العليا ديال الصحه في فرنسا، اللي هما بحال لا بيبل كيكتبوا لك بور شاك ميديكامون. نعطيك ان سامبل اكزومبل باش تفهموا اكثر. ان واحد الباسيون جا عند واحد الميدسان قال له بلي انا فيا السكر، فيا الديابيت. الوغ في لي ريكومونداسيون راه كاين ديابيت كاتبينو دي زيكسبير دي ميدسان في هذوك التوصيات ديال الهيئه العليا، غير هو فهمتي راه بزاف ديال لي دوني. الوغ هذوك لي دوني اون ابليك عليهم دي هذا شنو سميتو دي باراديغم ديال لانتيليجونس ارتيفيسيال ديال الذكاء الاصطناعي، اللي هو انا نيت درتو في الدكتوراه ديالي، باسكو قلتي ديال الاختصاص ديال لي سيستيم كومبلكس. قلت لك راه اون يوتيليز دي زوتي باش بور ريزودر لي سيستيم كومبلكس اللي ما بينهم باغ اكزومبل لانتيليجونس ارتيفيسيال، ما بين هذا شنو سميتو دو لانتيروبيرابيليتي ستركتورال سيمونتيك اوتر. الوغ ملي هاد لي ريكومونداسيون كنديروا عليهم باغ اكزومبل الذكاء الاصطناعي باش اننا نخرجوا منهم دي ريغل. هذوك لي ريغل باغ اكزومبل هذاك الديابيت دو تيب 2 نقدروا نحيدوا كاع دوك لي زانفورماسيون انوتيل، دوك لي بروي، ونخليو باغ اكزومبل ديابيت دو تيب 2 الوغ اكزرسيس فيزيك. وهذاك ليكزرسيس فيزيك عندنا واحد ديفلوبينا واحد هذا شنو سميتو بحال قلتي واحد البلاتفورم سي ليكيفالون ديال اب ستور ديال ايفون، ان فهمتي نحاولوا ناميليوريو داك لو موتور اللي نصيفطوا اللي غادي نصيفطوا دوك لي روكيت اللي غادي نصيفطوا لهذاك لو موتور دو ريشيرش، باش انه باغ اكزومبل داك لو ميدسان اون فوا il va taper هذاك لي سيمبتوم ديال هذاك المريض اللي قدامه في هذيك البلاتفورم ديالنا وكذا داكشي، غيتابي ديابيت غيخرج له باغ اكزومبل سمارت واتش، انه خصو هذا ريكوموندي ليه سمارت واتش باش يدير سبور، باش يدير ليكزرسيس فيزيك. الوغ كو هذيك سمارت واتش حنا لتحت كاتبين ليه لا غيزون علاش ريكومونديناها. سي جوست ان سامبل اكزومبل علاش ريكومونديناها، حيت في الريكومونداسيون ديال لاشايس، باسكو لي ميدسان راه ماشي سي با دي انفورماتيسيان، ولكن ملي كتهضر معاهم باللونغاج ديالهم كتقول لهم لا اوتوريتي دو سونتي كيفهموها.
كاملين. دونك في فرنسا ملي كتقول لهم الوغ ملي بحال هكا كتقول له باللي فهمتي كتعطيه ديك لا لين ديال لا ريكومونداسيون ديال لاوتوريتي سونتي الوغ يقدر يبريسكري. وهنايا كيتكريا واحد لو لين جديد ما بين لي باسيون. هذا هو المستقبل ديال فرنسا اننا بغينا لي ميدسان ياكسيديو. دايوغ ماكرون il a parlé de ça وحنا on travaille sur ça en parallèle avec d'autres projets mais bon c'est un exemple. دكتور بلالي ça veut dire ان العمل ديالكم كاين العمل يعني التقني اللي تخدموا به شاك جور مي حتى يعني كاينه شراكه يعني سي سور كاينه شراكه مثلا مع شكون اللي تيقوم به الدكتور مطيع في العمل ديالو. وهذا تيخلو ننتقل لواحد النقطه اخرى اللي واش تتربطوا علاقات بيناتكم مثلا الطلبه بالخارج يعني الناس اللي تيخدموا بالبحث العلمي بالخارج واش كاين دي كانو مثلا باش اللي تكلموا على مثلا النقاط المشتركه كيفاش مثلا العوده من المغرب التعاون مع المغرب كاينين كاينين الظروف هذه تتاح لكم الظروف هذو تشتغلوا بالبعض زعما مع مغاربه اخرين ما بيناتكم بعدا قبل ما نتكلموا على مع البلد الام؟ لا جو بونس با ما كايناش لا كونيكسيون مع المغاربه ما كاين حتى شي شراكات كاينين مع دوطخ laboratoire international mais c'est pas des Marocains. سي با دي ماروكان مثلا دكتور مطيع تكلم على الاستقطاب ديال مثلا فرنسا ولا الولايات المتحده ولا كندا في المغرب. ما كاينش الاستقطاب معاكس مثلا ما جاوش مثلا دي جروب ولا دي انستيتيوشن ولا دي كومباني باش يستقطبوكم من تما. مثلا دكتور مطيع تكلمتي على المدينه الذكيه وحنا المغرب باغي يشتغل على المدينه الذكيه بطنجه مثلا ما جاوش بور فو سوليسيتي دو روتورني او ماروك؟ هذا جو بونس هذا مشكل هذا عندنا في المغرب باسكو خص يوقع واحد الريفورم ماشي جوستومون بور سوليسيتي. انا بالنسبه ليا فهمتي جيتي با سوليسيتي بيرسونيلمون وبزاف ديال الناس بحالنا اللي مي واش المغرب راه كاين لو مونك ديال كاينه واحد الكارونس في هذا لو تيب دو بروفيل ديال بنادم واصل وهذا وداكشي كاينه واحد لا كارونس في المغرب. ولكن اسكو لو ماروك عنده ديك لا فيزيبيليتي وداكشي نورمالمون خص تكون واحد لا ريفورم كو سا سوا ميم في لونسينيومون سوبيريور. دابا راه كاع لي زونسينيون فهمتي لي فيو وهذا داكشي كي تي فورمي بيان فورمي وداكشي راه يصافط فهمتي يكيت. وكاينين دي جون اللي كاينين في المغرب وداكشي ولكن راه خص يكون واحد كومون دير واحد البراساج ما بين هذا شنو سميتو ليترونجي والمغرب. خص يكون واحد البراساج ماشي غير يبقاو ماشي غير الانفيرس ديال ان نجيو نهزو من المغرب نديو لبرا وهذا شنو سميتو في المغرب. هذه نقطه مهمه. مثلا واحد ان شيفر يعني كي اكزاكت مثلا 50,000 طالب مغربي اللي تيدرس بالخارج يعني رقم مهول. والمغرب عنده الى de la difficulté à les solliciter pour retourner au Maroc. مجموعه منهم تخرج للمغرب مثلا تقدر يكون عندها فكره غير تخرج تدرس وربما نرجع مي ان فوا تيخرجوا وتيشوفوا ديك البيئه ما تيبقاش باغي يرجع بيان سور. وهذا اشكال خطير حتى على لا سويت دي شوز يعني على واخا ما كاينش ديجا ضعيف البحث العلمي في المغرب ولا حتى المنظومه التعليميه في المغرب غادا وتضعف. ديجا حنا تنتكلموا على هشاشه النظام التعليمي في المغرب ويقدر مالوغوزمون يقدر يزيد يضعف. كاينين دي زيكزامبل اللي يقدر المغرب يتانسبيرا منهم بحال ديال رواندا وبحال ديال لا كنا اثيوبيا. رواندا ديرنييرمون ils ont débloqué تقريبا واحد 100 مليون دولار ديال البورس بور لي زيتيديون باش يسافروا من ليترونجي. انا كنكون اون كونتاكت مع دي زيتيديون في المغرب كيف ما قلت لك كندوز بعض المرات دي زونتروتيان باش نجيب دي ستاجير من دي زيكول دانجي في المغرب وكنلاحظ باللي فهمتي عندهم داك الهارد سكيلز كاين ديك لا كومبيتونس تكنيك كاينه ولكن دوك السوفت سكيلز راه كاين واحد لانالفابيتيزم لينغويستيك ديجا في المغرب ان بعض المرات كتلقى الوغ دوك لي بورس لا داروا هاد لي بورس هادو يبدا يمشي بنادم خاص فريمون خصهم يكونوا زعما داك لي شونج خاصو يكون. ولكن علاش لا ديفيكولتي ديال السؤال ديالك علاش ما كيرجعوش ولا علاش ما كيف ما قلت لك انا قبيله سي با اون كيسيون دو سالير سي با اون كيسيون دو فويغ لا ميزير سي واحد لا كاليتي دو في وسي بزاف ديال نهضروا باغ اكزومبل غير لو ترونسبور اوربان في المغرب غير النقل العمومي غير بزاف يعني كلشي يعني توتي ايغولي الوغ ماشي فقط السالير ماشي فقط البحث العلمي مي حتى يعني لو مود دو في اون جينيرال كوا.
حتى الاعتبار ديال لو شيرشور في المغرب ما كايناش قيمه ديال ما كتحسش براسك ان شيرشور. يعني كاينه اون غران ديفيرونس مقارنه مع ان شيرشور في المغرب وان شيرشور في فرنسا. كنت استضفت الدكتوره نبيله منيب، الامينه العامه ديال الحزب الاشتراكي الموحد، وقالت لي بان مثلا لو ستاتيو ديال بروفيسور يونيفرسيتير نزل، اللي كان بين المراتب الاولى في البدايه ديال السبعينات الثمانينات، نزل المراتب ديال 40 ما بين 40 و50 حاليا. يعني هذا يعني القيمه ديال الاستاذ جامعي حتى هي مثلا ما تتخليش الفرصه ان الانسان يشتغل بواحد الروح ويعطي يعني ربما ماشي غير الطالب ولكن حتى الاستاذ ما تتكونش عنده ديك الرغبه. كان واحد البحث قامت به جريده في الولايات المتحده، واكتشف بان المغرب تحتل المرتبه الثانيه في هجره الادمغه على مستوى الشرق الاوسط وشمال افريقيا. يعني سي دونجرو، سي كاتاستروفي كوميم. بالنسبه لكم هنا النقطه اللي بغيت نتكلم عليها كذلك، واش كاينه شروط مثلا ديال العوده ديال الدكتور بلالي والدكتور مطيع مثلا؟ واش ما عندكم شي طموح مثلا تدخلوا المغرب وتشتغلوا على شي حاجه لا سويت ديال سكو فو فيت، شي حاجه اللي ربما تطوروا فيها المجال العلمي في الاختصاص ديالكم؟ الا كانت وي، شنو هما الشروط ديال هذا الاشتغال هذا باش ترجعوا؟ بيان سور واحد النهار كيف اي مغربي كيفكر واحد النهار باش يرجع للمغرب، ولكن لا سول كونديسيون سي كيما نقولوا سي الفينانسمون. مثلا انا رجعت وبغيت ندير اون ايكيب وعندي واحد لو بروجي وعندي طموح اي تو، مي il faut les moyens. دوكو ملي ما حيت بغينا نعرفوا ان الديفلوبمون ديال لا ريشيرش سيانتيفيك راه كيمشي مع الديفلوبمون ديال لا تكنولوجي. ملي ما كيكونوش لي مويان سي ديفيسيل، tu peux pas faire la recherche ملي ما كيكونش عندك لي مويان. هنا باغ اكزومبل جو بارل دو ليكزومبل ديال مون لابوراتوار لي اتش يو، on n'a pas ce problème. دوكو ملي كنبغيو نخدموا على ان بروجي ما كنحسبوش ليه الحساب راه ولا دكتوره، واش الدوله ولا القطاع الخاص؟ بالنسبه لي سي القطاع الخاص سورتو، وهادشي اللي ما عندناش في المغرب. ما القطاعات الخاصه في المغرب ما كيمولوش البحث العلمي، وعندنا واحد ديكالاج. وحتى البحث العلمي في المغرب تقريبا سي فوندامونتال ماشي ابليكي، وهادشي ما كيشجعش حتى القطاعات الخاصه باش تانفيستي في البحث العلمي. Vous savez que مثلا le budget ديال مجال البحث العلمي في المغرب ما تيفوتش 0.5. 08 يعني سي وانا كنت شفت الرقم ديال اللي كان تكلم عليه الدكتور السلاوي مثلا اللي تيشتغل في لابوغاتوار، يعني عنده ميزانيه الدوله. وي ميزانيه ديال الدوله بكاملها في لابوغاتوار واحد. وي سي سا. المغرب عنده الفلوس، ماشي احنا دوله فقيره، عندنا الفلوس. il faut juste investir في le bon endroit وصافي. الوغ واش ربما مساله ديال فولونتي بوليتيك؟ on sait pas mais je pense que المغرب ديال البارح ماشي هو المغرب ديال اليوم. بزاف الحوايج سورتو مع الجائحه ديال كورونا، بزاف الحوايج غادي يتبدلوا معنا القدام. والبحث العلمي العالم كله ماشي غير المغرب، بزاف ديال الدول عرفت ان الاهميه ديال البحث العلمي انه هو الاساس ديال كل دوله. وبالنسبه لكم دكتور مطيع، كاينه العوده بشروط ولا ما كايناش هاد الفكره؟ لا، هو خص الانسان يعرف واحد الحاجه. حنايا اون جينيرال المغاربه في الخارج والاساتذه والباحثين في الخارج اون بارتيكولير، حنا كنعتبروا بحال شي سفراء ديال المغرب في الخارج. ونورمالمون فهمتي حنايا راه اوني اوسي فهمتي في هذا شنو سميتو، نقولوا راه اشاره المغرب. حنا راه مغاربه، حنا راه اشاره. غير هو كيف ما قالت ساره راه كاين واحد البيدجي، كاين واحد دابا هي ديغنيغمون حتى في الدومين ديالي انايا ديغنيغمون سي ان ار اس سونتر ناسيونال دو ريشيرش سيانتيفيك فين كنخدم انايا. ماشي ديغنيغمون، راه صافي ان مومون دابا شراو ان سوبر كالكولاتور 25 مليون ديال اورو. ان سوبر كالكولاتور، هذاك سوبر كالكولاتور هو ليكيفالون ديال واحد 40,000 اورديناتور نورمال في الكالكول. هذا شنو سميتو. الوغ ملي كتبغي دير دي سيمولاسيون، ملي كتبغي دير هذا شنو سميتو، بارفوا سا دوا بروندر ان موا وانت كتساينها. الوغ هذاك سوبر كالكولاتور سا با بروندر اون سيمين 3 جور
كيولي كيبسط لك الخدمه وكيسهل لك. خاص لي مويان سيرت، ولكن اون ميم طون راه كاينه لونفي. كيف ما قالت ساره فهمتي المغرب ديال هذا راه خصنا نعرفوا باللي فهمتي الانفراستركتور. المغرب انفيستا بزاف، الى انفيستي في الانفراستركتور سواء الانفراستركتور روتيير ولا الانفراستركتور فيروفيير ولا بورتيير ولا هذا. دابا جا الوقت باش نانفيستيو في الانفراستركتور هيومان، سادير الانسان. هذا موضوع مهم دكتور. هذا تبين بانك راك ملم بما هو يقع في المغرب، تبارك الله عليك. يعني دابا حاليا سا ماجيستي تكلم على النموذج التنموي الجديد. نورمالمون سا دوفري انكلو ايفيدامون البحث العلمي والطاقات الشابه بالخارج. علاش انا تكلمت لكم؟ واش اسكو فوزيتي كونتاكتي بار كيلكان؟ يعني هذا هو لو سوجي ديال حاليا. يعني النموذج التنموي، الا كان هذا النموذج التنموي بدون الطاقات المغاربه بالخارج كي ريوسيس تري بيان على الاكستيريور، يعني جو فوا با مو انا كيفاش غيكون هذا النموذج. عندك شي اضافه ولا Exactement. Vous avez dit, est-ce que vous avez été contacté par quelqu'un? Je pense que la question doit se poser quelqu'un. Il n'a pas contacté, il est payé pour. Oui, exactement. Sauf il a brito, si c'est pas possible, je comprends. شنو هي الفكره مثلا الطموح ديالكم اللي تبغيو ديروه في المغرب؟ مثلا واحد لابوغاتوار سيانتيفيك، واحد ان ايتابليسمون. حنا اون نا با اتوندي واش نتسناو نتكونتاكتاو مع شي واحد ولا لا. انا ودكتور ياسين اون بونسي باش نديرو واحد لو بروجي باقيين كنخدموا عليه. يلا باقيين في بارتي ادمنستراتيف باش يكون هذاك شي قانوني تو ديكو باش نديرو ان ريزو ديال نجمعوا كاع لي تالون ماروكان pour travailler sur des projets. Le docteur Monter peut-être il va expliquer un peu plus. C'est comme des chasseurs de tête alors en même temps. En fait, c'est surtout il faut réunir les talents qui sont partout dans le monde. Heureusement, la technologie, on peut les réunir, on peut faire des plateformes virtuelles pour pouvoir travailler même sur des projets concrets. خاص سيرت الفينانسمون، خاص واحد شي شويه ديال الوقت، وخاص الانفستيسمون، خاص لونفي، خاص بزاف ديال الحوايج. ولكن حنا اون كونت سور لا بون فولونتي ديال لي ماروكان، زعما بنادم اللي واصل وداكشي. سورتو ملي كتوصل لواحد النيفو انتيليكتويال كتولي كتفكر انك في لو بارطاج، باسكو لو بارطاج مهم جدا، وسورتو مع من غتبارطاجي مع الناس ديال بلادك. Alors, on compte sur les talents dial Maghreb. C'est la raison pour laquelle on a créé le projet, où on est en train de le concrétiser actuellement. Une fois les talents ils veulent s'adhérer au Dakshi, ils sauront ils vont dépenser de l'énergie, un peu de temps, un peu de le but c'est de concrétiser, vraiment de pouvoir aider dans un premier temps, ou dans un deuxième temps de pouvoir travailler sur des projets concrets زعما باش نحطوهم هكا ونخدموا عليهم وداكشي. ولا كانت شي كولابوراسيون مع المغرب، مع الناس ديال المغرب تبارك الله عليهم، راه كاينين الناس في المستوى سورتو لي جون اكطويلمون تبارك الله عليهم، زعما غير تاح لهم الفرصه. دونك on a des talents. تنتمنى ان تكون الابواب مفتوحه، لان صراحه مشروع هائل وخصو يستافد منه المغرب، لان مجموعه ديال العلماء اللي بحال المرحوم المنجره، يعني كان جاب واحد الفكره ومالوغوزمون الى با ايتي بيان روسو، الوغ هاجر بها اليابان وتما اللي لقى الترحاب. انا يعني تنتمنى ان المسؤولين ديالنا يستافدوا من هاد الافكار ديالكم ديال الشاب. يعني ربما النقطه اخرى اللي بغيت نتكلم عليها، يعني انتم تقراو فرنسا، تدرسوا فرنسا، تشتغلوا في فرنسا. واش عندكم فكره مثلا البحث العلمي في امريكا؟ يعني ديجا بالنسبه للولايات المتحده تيشوفوا بانهم متقدمين ديجا على لا فرنسا، يعني مقارنه مثلا مع المغرب. يعني واش هذا تيبين بان ربما حنا بعاد، يعني كومبليتمون بعاد بزاف في الميدان البحث العلمي، ولا غنبقاو توجور ديبوندون للدول المتقدمه رغم اننا عندنا الطاقات الشابه بحالكم؟
كما قلنا il faut du travail peut-être un jour نقدروا نوصلوا للنيفو ديال امريكان pourquoi pas tout est possible ولكن كما قلنا il faut les moyens les talents كاينين تبارك الله المغاربه فيما مشاو كيبانوا سورتو لي ماروكان اللي كيمشيو للمغرب راه فاش كيمشيو لي لابوراتوار على ليترونجي راه كيكونوا دي ستار du coup خاص غير un peu de moyens du travail concentration on peut y arriver. انا شفت غير واحد البحث يعني بسرعه جدا على عدد المغاربه اللي تيشتغلوا بوكاله النازا، لقيت يعني ما بين 6 و7 ديال المغاربه، ماشي نابورت، يعني مهندسين ورؤساء اقسام، يعني سي وعندنا كذلك مغربي واحد اخر في بريتيش كولومبيا هنايا في كندا تيشتغل بوكاله. يعني هذا سي سيغ كما قلت في الاول تيفرح وميم طون مي وميم طون يعني تيخليك تتساءل شنو اللي تيخلي هاد الطاقات هذه كلها تخرج بهاد الوتيره هذه. الوغ دكتور بلالي، قبل ما نشكركم بعدا على القبول الدعوه وتنبلغكم بعد التحيات ديال الدكتور يزامي اللي كنت نتمنى يكون معنا مي ديال بور دي ريزون بيرسونيل اللي با بو، مي حتى الدكتوره كوثر الحفيظي عطاتنا موعد ان شاء الله لي دو اون فان سبتمبر. الوغ تنتمنى نعاودوا نشوفكم فان سبتمبر، الدكتوره حفيظي في وكاله النازا، والدكتور يزامي اللي معروف اللي اشتغل على البطاريات. كلمه اخيره للدكتوره بلالي والدكتور مطيعه. الكلمه الاخيره كان كما قلت المغرب ديال البارح ماشي هو المغرب ديال اليوم، وكنتمنى ان شاء الله في المستقبل تبدل الوضعيه ديال البحث العلمي في المغرب، ويكون شويه ديال الاهتمام من خاصه القطاع الخاص. يعني القطاع الخاص خصو يتليا البحث العلمي في المغرب، ونقدروا نوصلوا كما قلتوا الستاد ديال امريكان وكوريا واليابان ولا شين، حيت هادو هما اللي واصلين. اما فرنسا هما اللي واصلين دابا هي راه باقا كلاسي 7 بارابور هاد لي بيي. شكون اللي كلاسا 7؟ فرنسا بالنسبه لا برودكسيون سيانتيفيك. عندك لا شين هي الاولى، وعندك بارمي كاين امريكان، لا باردون امريكان ولا شين، وعندك كوريا وجابون، ومن بعد والمانيا، وعاد عندك فرنسا ابري. والمغرب je pense 56 ou un truc comme ça. On est vraiment loin. À peu près, on produit moins de 1% de la production scientifique par rapport à les pays qui produisent plus que la moitié des productions scientifiques à l'échelle internationale. مي سي سيغ الا كنت تشتغل مع كنت تستخدم الطاقات ديالو اللي في الخارج وهيئ لهم البنيه التحتيه والطريق هذا الاشتغال، ربما ما غنكونوش في الرتبه 50، ربما غنكونوا في الرتب المتقدمه. Oui, bah, je pense que ça va changer. Je suis sûre, certaine, avec la crise de Corona, tout a changé. J'ai espoir. نتمنى والله. دكتور مطيع، شنو غادي نقدر نقول انايا جوست بور دير لا هاد لو ديكالاج ما بين امريكان وفرنسا وداكشي. تو تالور جي بارلي هذاك لو سوبر كالكولاتور ب 25 مليون ديال الاورو اللي تشرى فرنسا، تشرى باسكو ديجا الباحثين هنا في السينغال بقاو كيغوتوا علاش امريكان عندهم وفاسدنا وحنا عندنا دي زالغوريثم بغينا نديبلويهم في هذا. الوغ شراهم. كنتمنى بلي المغرب حتى هو الناس يبداو يغوتوا حتى هما ويعطيوهم هذوك لي مويان باش انهم يقدروا يديروا ذاك البحث العلمي بديك الطرق ديالو وداك المنهج العلمي اللي هضرت عليه تو سا. تحاول تطور لي شوز. ابخي خص الانسان يقول باللي زعما كيف ما كنقولوا سكاي از ذا ليميت، صافي دير باللي ما كاينش هذا شنو سميتو، ما كاينش الحدود. بنادم اون بو لا افيك لو بروجي كون اون تران دو موني فهمتي نقدروا نحاولوا نبدلوا شي حوايج. لا تبدلات شي حاجه بسيطه راه شي حاجه راه ماشي شي حاجه زي سهله. اون بليس دو سا فهمتي زعما كان نوصي شباب انهم فهمتي اون باراليل مع الهارد سكيلز يحاولوا يخدموا السوفت سكيلز، دوك لي كومبيتونس دو لا كومونيكاسيون تو سا ان فيت وي لي لونغ اي تو سا، مي باش سورتو لونغلي دابا يخدموا عليها المغاربه مزيان وداك الشيء باش ان شاء الله فهمتي. مي يعني اسمح لي غادي نرجع لان هذا سؤال مهم. يعني فوزيت اون فرانس، يعني فوزيت اون فرانس وتكلم هذه نقطة مهمة دكتور، يعني ديال المكانة ديال الإنجليزية. يعني أنا شفت بأن مجموعة ديال الأصوات تتعالى في المغرب وحتى في الدول المنطقة بأنه باش
خصوصا التدريس ديال البحث العلمي يكون بالانجليزيه وليس بالفرنسيه او العربيه. Exactement, effectivement, حيت ملي كتاخذ l'information من la source ça prend pas beaucoup de temps. اما كان واحد الانترميديير اللي ما بينك وما بين لا سورس غيبقى ديما داك الانترميديير انت ديبون انت تو ديبون ليه. بغينا نخرجوا المغرب من ديك التبعيه ويدير ديك الاستقلاليه ديالو في البحث العلمي نورمالمون ça serait une bonne chose. Je pense honnêtement docteur que vous allez faire de la politique aussi en même temps hein. Je suis convaincu. Je pense pas. En tout cas, je suis optimiste de nature. Donc ben, j'espère bien qu'on va rester en contact, surtout Inch'Allah من صدفوا الدكتور اليزامي والدكتور الحفيدي. alors شكرا جزيلا على قبولكم الدعوات، نتمنى لكم التوفيق ومستقبل زاهر ان شاء الله، وربما التوفيق في البروجي اللي باغي نديرو ensemble. شكرا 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 لكم. شكرا.